الضباع مكنسة الطبيعة وفرم العظام. الحقيقة أن هذه الصورة من الصور النادرة والغريبة، ولكن في الوقت ذاته هي صورة طبيعية لما يحدث في البرية بسبب دور الضباع المهم في النظام البيئي. الضباع حيوانات في غاية الشراسة والعناد. أكثر من 60% من طعامها هو من صيدها، على عكس الشائع عنها أنها لا تصطاد بنفسها وتسرق فرائس الآخرين فقط. تأكل أي شيء، وإذا أتيحت لها الفرصة ستأكل الأسد نفسه. ولكن بجانب عمليات الصيد، فهي تنظف الطبيعة من الجثث، لأنها حيوانات رمامة تأكل حتى العظام واللحم المتعفن. ولو تركت هذه الجثث